السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتنا سيونتيفيك تالنت. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اول درس في الفيزياء لسنة اولى بكالوريا علوم تجريبية وعلوم رياضية. والدرس ديالنا ان شاء الله اليوم هو لو موفمون دو روتاسيون دان سوليد انديفورمابل autour d'un axe fixe. دونك هاد الدرس هذا غادي يكون شوية طويل. دونك قسمتو لدو بارتي نيميرو 1 اللي غادي نشوفوها في هاد لا فيديو هذا، و بارتي نيميرو 2 غنشوفوها في لا بروشين فيديو ان شاء الله. بالنسبه لا بروميير بارتي غادي نشوفو une définition ديال الموفمون دو روتاسيون. دونك غادي نشوفو لا كونديسيون برينسيبال باش يكون لا كونديسيون باش يكون ان سوليد كيلكونك باش يكون عنده ان موفمون دو روتاسيون. شنو هو لا كونديسيون اللي خاصو يكون عنده باش يكون هو في حركه دوران. غنشوفو انسويت لو روبيراج دان بوين سوليد en rotation. Donc, comme je l'ai fait les années dernières, je fais les coordonnées cartésiennes d'un point. Donc, on dit la projection de l'axe OX, l'axe des abscisses. On voit la projection de l'axe des ordonnées OY. On voit les coordonnées X, Y. D'abord, on voit juste la facette. On voit l'offsol zawi, qui est l'abscisse angulaire. On voit l'offsol munhani, qui est l'abscisse curviligne. Puis غنشوفوا لا فيتاس انغولار حتى فيها جوج ديال الانواع، فيتاس موين اي فيتاس انستانتاني اي فيتاس غنشوفوا حتى لا فيتاس لينيير. اي فينالمون اون فا تيرميني هاد لا فيديو بار لا ريلاسيون انتر لا فيتاس انغولار اي لا فيتاس لينيير. هذا فيما يخص لا بروميير بارتي ان شاء الله. وبالنسبه لا بروشين فيديو غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي وغادي نركزوا على لو موفمون دو روتاسيون uniforme. Donc on va commencer par une définition. Donc un solide possède un mouvement de rotation autour d'un axe fixe si le mouvement de chacun de ces points est un cercle centré sur l'axe de rotation, sauf les points qui appartiennent à cet axe. Donc باش نفهموا مزيان هاد la définition. Donc عطيتكم واحد la photo à droite. Donc tout simplement عندنا هنايا واحد لو سوليد، عندنا ان سوليد هنايا ان سوليد دونك كيدور على واحد لاكس دو روتاسيون اللي هو دلتا. دونك عندي ان بوين ا اي ان بوين بي، ان بوين ا اي ان بوين بي. دونك لا كونديسيون باش يكون عندي هاد لو سوليد اون روتاسيون، دونك ضروري كما شفنا في لا ديفينيسيون ضروري خاص هاد لو بوين ا اي لو بوين بي ضروري خصو يكون عندهم واحد ضروري هاد لو بوين ا اي لو بوين بي اللي كنشوفو هنايا ضروري خصهم يديروا واحد تراجيكتوار اللي هو سيركولير اوتور ديال لاكس دلتا. ضروري خصهم يديروا واحد المسار اللي هو دائري او بيان ان موفمون سيركولير اوتور دو لاكس دلتا، عاد باش نقولوا بان هاد السوليد هذا هو عنده حركه كيدير واحد الحركه دوران حول هذا المحور دلتا. دونك كونديسيون تري امبورطونت، ضروري ا اي بي خاصهم يكونوا كيديروا ان تراجيكتوار اللي هو سيركولير، مسار دائري او بيان حركه دائريه حول هذا المحور دلتا. باغ كونطخ هاد لي بوين ام كما كتشوفوا هنايا هاد البوين ام هاد البوين ان كنشوفوهم بانهم كينتميو لاكس دلتا، وكنسميو تو سكي كاع لي بوين اللي كتنتمي لاكس ديال دو روتاسيون كنسميوهم كنقولوهم ils sont des points immobiles ou bien fixes. دونك غنشوفوا دي زيكزامبل باش نزيدو نفهموا هاد لا ديفينيسيون هادي. دونك بروميير اكزامبل غنشوفوا ان رو. دونك هاد لا رو هادي باش نقولوا بانها او موفمون دو روتاسيون. دونك غادي ناخذوا غنشوفوا لا ديفينيسيون. دونك غناخذوا ان بوين كيلكونك هنايا وغادي نشوفوا لا تراجيكتوار ديالها. غنشوفوا دابا مثلا هاد لو بوين هادي الا شفنا التراجيكتوار ديالها اللي غادي ديرو دونك يبان لنا بانه سيركولير. دونك هنا كنعرفوا بان هاد لا رو هادي هي او موفمون دو روتاسيون. ناخذوا دوزيام اكزامبل. دونك لابورت ديالنا كيف ما كنعرفوا. دونك هذا هو المحور الدوران ديال لابورت.
دونك هذا هو الباب. دونك الباب اللي عندي هنايا الا خدينا نابورت كاين بوين كي ابارتيان هاد لابورت هذا، دونك يكون عندها الا بغينا نسدو هاد الباب ولا نحلوه غتكون عندها واحد التراجيكتوار اللي هو سيركولير او بيان موفمون سيركولير. داكور. دونك حاولنا نعطيو دي زيكزامبل باش نفهمو اكثر هاد لا ديفينيسيون هادي. دونك ندوزو دابا لو روبيراج دان بوين سوليد اون روتاسيون. كما قلنا بور روبيري ان بوين في هاد الدرس ديالنا وفي هاد النيفو ديال السنه اولى بكالوريا غادي نشوفو دو زابسيس تري امبورطون. غنشوفو لابسيس اونغولير اي لابسيس كيرفولي. نبداو بلابسيس اونغولير. دونك بالنسبه للابسيس اونغولير on appelle abscisse angulaire au point M à un instant T la valeur algébrique de l'angle θ au M0 au M. هذا الشكل تيبين ليا هذا الشكل هذا كنشوف عندي واحد الدائره وعندي ان بوين M0 وعندي ان بوين M. دابا لوبجيكتيف ديالي هنا هو انني نعرف ولا نحسب الافصول الزاوي ديال هاد لو بوين ان، يعني افصول الزاوي تيتا، يعني خصني نعرف هاد لونغل هادي شحال كتساوي ليا. دونك باش نعرف هاد لونغل هادي ضروري خاصني دي زوتيل باش نعرف هاد لونغل. بروميير اوتيل هو انني خصني نعرف منين غادي نبدا نحسب هاد لونغل هذا، منين غنبدا نحسب، يعني خصني واحد المرجع هنايا. دونك بالنسبه للافصول الزاوي ضروري كنختار هاد لاكس هاد لاكس كنسميه ديما هو لاكس او اكس. هاد لاكس او اكس ديما لاكس او اكس كيتسمى ان اكس ريفيرونسيال. دونك هو المرجع ديالي باش كنبدا الحساب ديال هاد لونغل ديالي اللي هي تيتا الافصول الزاوي. دونك عليها كنسميو تيتا ايكال او ام 0 او ام، يعني تيتا كتساوي او ام 0 او ام. داكوغ. بالنسبه لثيتا est un grandeur algébrique exprimé en radian. دونك grandeur algébrique يعني قيمه جبريه كنعنيو بها بانها ثيتا سا بو اتر بوزيتيف سا بو اتر نيجاتيف على حساب عاوتاني لو سونس ديال الموفمون، على حساب لو سونس ديال الموفمون. يعني الا كان لو سونس في هذا الاتجاه يعني بلس، الا كان لو سونس هو هذا دونك تتكون عندي تيتا، دونك تيتا كتكون بوزيتيف. الا كان لو سونس انفيرس دونك كتكون تيتا نيجاتيف. دونك ضروري خاصني ناخذ بعين الاعتبار لو سونس ديال الموفمون ديالي باش يمكن لي نقول واش تيتا بوزيتيف او بيان نيجاتيف. دونك هنايا عاوتاني عندي لينيتي ديال الافصول الزاوي. دونك وحده الافصول الزاوي هي الراديان. هنا عندي توجور عندي الافصول الزاوي ديما اون فونكسيون دي طون. غنشوفوا في لا بروشين فيديو ان شاء الله، في لا بروشين بارتي اللي غادي نشوفوا اونصومبل غنشوفوا المعادله الزمنيه ديال الحركه. المعادله الزمنيه ديال الحركه غادي ديما كتكون غادي نعبروا عليها بتيتا اون فونكسيون دو تي، يعني الافصول الزاوي بدلاله الزمن باش نخرجوا المعادله الزمنيه. دونك هنايا تو سامبلومون عطيناكم واحد لا فورمول اللي تحتاجوها بزاف في التمارين ديال لا كونفيرسيون، تحويل من دوغري الراديان او بيان من الراديان او بيان من الراديان للدوغري. تري بيان. دونك دابا غندوزو لابسيس كيرفولي. دونك on appelle l'abscisse curvulée des points mobiles M un instant T. La valeur algébrique de l'arc S de T égale arc algébrique M0 M. Donc ناخدو ثاني هاد لا فوتو ديالنا باش نحاولوا نبينوه اكثر. دونك بالنسبه لهاد الدائره اللي عندنا هاد لارك هذا، عندنا هاد لارك M0 M. دونك S de T هو الافصول المنحني. دونك خاصني S de T دونك هي هاد المسافه هادي M0 M. دونك كان عندنا مسار مستقيمي كان يمكن لي نحسبها فاسيلمون. دونك هنا ملي عندي M0 M دونك هنا كاينه واحد لا فورمول اللي غنشوفوها في الديابو اللي جاي ان شاء الله كيفاش نحسبوا هاد اس دو تي. تري بيان. وكما كنشوفوا ضروري لو سونس دو موفمون سي اوبليغاتوار. خصني نحدد بعدا لو سونس ديال الموفمون ديالي.
تري بيان. دونك كما كنشوفوا كما شفنا بالنسبه للافصول الزاوي، حتى الافصول المنحني عنده واحد الوحده ديالو اللي هي المتر. باغ كونطخ الافصول الزاوي عنده الراديان، الافصول المنحني عنده المتر، وكيتشابهوا في لو غروندور الجبريك. دونك est une grandeur algébrique, sa signe dépend de l'orientation de la trajectoire. Donc تا الافصول المنحني ça peut être positif, ça peut être négatif selon la signe ديال trajectoire ديالو ou bien le sens ديال الموفمون ديالو. داكور. دونك هنايا حاولنا نطلقوا لو روبيراج دان بوين، يعني شفنا لابسيس اونغولير شنو هو وشفنا لابسيس كيرفولين شنو هو. دابا ندوزو للديابو اللي جاي ان شاء الله. Donc maintenant on va passer aux relations entre l'abscisse curviligne et l'abscisse angulaire. Donc كنشوفوا العلاقة ما بين الأفصول المنحني والأفصول الزاوي. دونك هاد العلاقة هي اللي كتشوفوا قدامكم. دونك S de T égale R fois θ. دونك كنشوفوا بأن S هو المنحنى، هو الأفصول المنحني، الوحدة ديالو هي توجور هي المتر. غنشوفوا بان R هو لو غايون، دونك توجور الوحده ديالو هو المتر حتى هو. وغنشوفوا الثيتا بانها هي الافصول الزاوي، الوحده ديالها توجور هي الراديان. دونك هذه دونك سي اون ريلاسيون ديال الافصول المنحني والافصول الزاوي، ريلاسيون اللي كتجمعهم بجوجهم. دونك فيما يقولوا لنا عطينا لا ريلاسيون اونتر الافصول الزاوي والافصول المنحني، دونك هذه هي لا ريلاسيون اللي كاينه، ما كاينينش جوج ولا ثلاثه، دونك كاينه وحده. دونك اس دو تي ايكال ار فوا تيتا. دونك وفيما يقول نحسب المنحنى الافصول المنحني، دونك هو ار فوا تيتا. دونك ار كتكون معطيه لينا، دونك اي سيركل عندها ان غايون، وبالنسبه لتيتا اما كتكون معطيه بالراديان ولا يمكن لينا نخرجوها بهاد لا ريلاسيون هادي. تيتا ايكال دو بي فوا ان، و ان توجور هي نومبر دو تور، هي عدد الدورات، لان بيسكو حنا في حركه دورانيه، يعني في ليكزيرسيس مثلا كيعطيني لو نومبر دو تور اللي دار هذاك لو سوليد على هذاك لاكس ولا محور الدوران. وعندي بيان سور تيتا هي الافصول الزاوي اللي هي توجور بالراديان. هنايا شفنا بيان سور لا ريلاسيون اونتر لابسيس angulaire et l'abscisse curviligne، العلاقة ما بين الأفصول الزاوي والأفصول المنحني. donc S de T égale R fois θ، و R toujours تيكون constant، تيكون ثابت. وشنا منين نجيبو لا فالور ou bien لا فورمول الأخرى ديال θ، منين نجيبو θ؟ donc θ سوا كيعطيوها لنا في لي دوني، سوا تنخرجوها بهاد لا فورمول ديال θ égale 2 pi fois n، و n toujours كتكون هي لو نومبر دو تور. وفي هذه الحاله يمكن لي نخرج تيتا ونعوضها في لا فورمول الاولى، دونك يمكن لي نخرج الافصول المنحني ديالي اللي الوحده ديالو هي المتر. داكوغ. دابا اون باس او فيتيس انغولير. دونك لا شوز كي تري امبورطون في هذا لو كور ديالنا لا فيتيس انغولير. وغنشوفوا كيما شفنا نشوفوا جوج انواع ديال السرعه ديال الزاويه. غنشوف جوج انواع. دونك كاين السرعه الزاويه المتوسطه موين، وكاين السرعه الزاويه اللحظيه. دونك نبدا بالسرعه الزاويه المتوسطه. دونك لا فيتيس انغولير موين اوميغا ام d'un point G entre deux instants T1 et T2 et oméga moyenne égale à θ2 moins θ1 sur divisé par T2 moins T1. donc هاد لا ريلاسيون كتقول لنا بان السرعه الزاويه ممكنش تعرف السرعه الزاويه الا ما كنتيش فاهم الافصول الزاوي اللي شفنا في الديابو اللي سبق. دونك الافصول الزاوي على لو طون ضروري تعرف الافصول، ضروري تعرف تحسب بعدا الافصول الزاوي. دونك هنايا بيسكو تيقولوا لنا دوز انستون تي 1 اي تي 2، يعني عندي واحد جوج المواضيع ام 1 اي ام 2. ام 1 كوريسبون كما كنشوفوا هنايا، دونك تو سامبلومون عندي ام 1 هنايا. دونك ام 1 كوريسبون لهاد تي 1، و ام 2 الموضع هذا ام 2 كوريسبون للتي 2. داكوغ. دونك
دونك تيتا 2 موان تيتا 1 سور تي 2 موان تي 1. دونك كما كنشوفوا هنايا الافصول الزاوي ديما خصني نفهم الافصول الزاوي باش نبغي نحسب لا فيتيس خصني نكون عارف الافصول الزاوي. يعني الا جيت نحسب الافصول الزاوي ديال ام 1 اللي هو تيتا 1 ام 1 هو هاد تيتا 1 هذه هي عندي هنايا دونك تيتا 1 افصول الزاوي. قلنا ديما تنختار واحد لاكس ريفيرونسيال اللي هو هذا باش يمكن لي نحسب لي تيتا هنا ايكالا زيرو باش كنحسب شحال هاد الزاويه عندي بالراديان. لا ميم شوز بالنسبه للموضع ام 2 حتى هو خصني ضروري نحسب من ام 0 توجور كناخذ لاكس ريفيرونسيال. ميمكنش لي نحسب الافصول الزاوي من الام 1 ضروري خصني نبداه من الام 0 وانا غادي. دونك هنا من الام 0 حتى الام 2. دونك هذا هو الافصول الزاوي تيتا 2. وكان ملي كنحسبهم دونك يمكن لي نحسب لا فيتيس انغولار دونك تيتا 2 موان تي 1 على تي 2 موان تي 1. وكما كنشوفوا الوحده ديال لا فيتيس انغولار هي الراديان بار سكوند. هو عندي هنايا الراديان بار سكوند دونك هو الوحده ديال لا فيتيس انغولار. Passons maintenant à la vitesse angulaire instantanée. Donc بالنسبة للسرعة الزاوية اللحظية donc la vitesse angulaire instantanée oméga i est le rapport de l'angle balayé par le vecteur position sur l'unité de temps. Donc عندي oméga toujours هنايا oméga égale à θ i plus 1 moins θ i moins 1 sur t le temps i plus 1 moins t i moins 1. دوك هنايا ما تخربقكمش هاد لا ريلاسيون هادي. دوك تو سامبلومون باش نفهمو مزيان. دوك هنايا السرعه عندي سرعه زاويه لحظيه دونك في واحد اللحظه معينه. مثلا عندي في واحد اللحظه معينه دونك غادي نجي هنايا باغ اكزومبل عندي في هاد اللحظه هادي ام اي في هاد اللحظه هادي باغ اكزومبل ام اي تو سامبلومون شنو كتقول لي العلاقه. دونك ام اي انا عندي مثلا خصني نحسب السرعه الزاويه اللحظيه في هذا البوان ام اي دونك خصني نجي ضروري خصني ناخذ الموضع اللي قبل من ام اي. دونك ناخذ ام اي موان 1 اللي قبل من ام اي ناخذ ام اي موان 1 وناخذ الموضع اللي هو مور ام اي اللي هو ام اي بلس 1. هذه سي اون ديفينيسيون باش نخرج السرعه اللحظيه السرعه الزاويه اللحظيه. دونك ام اي دونك ضروري خصني ناخذ الموضع اللي قبل والموضع اللي بعد. الموضع اللي قبل بيان سور ام اي موان 1 عنده واحد الافصول الزاوي اللي هو تيتا اي موان 1 والموضع اللي بعد ام اي بلس 1 عنده واحد الافصول الزاوي اللي هو تيتا اي بلس 1. يعني باش نفهمو اكثر هاد لا سيتوياسيون هادي تو سامبلومون اون سيبوزون بغينا نحسبوا السرعه اللحظيه في واحد البوان ام 3 باغ اكزومبل ام 3 قال لي يحسب السرعه اللحظيه في اوميغا 3 دونك غادي نمشي لام 3 دونك ام 3 غنحسب مثلا ام 3 ديالي دونك ضروري تيكون عندي واحد الموضع اللي هو قبل اللي هو الام 2 وعندي واحد الموضع اللي هو مور الام 3 اللي هو بعد الام 3 اللي هو الام 4 تو سامبلومون. دونك هنايا في لا فورمول غادي شنو غندير تيتا 4 موان تيتا 2 يعني تيتا 4 في الموضع ام 4 و تيتا 2 الموضع ام 2 على تو سامبلومون على تي 4 موان تي 2 سي تو سامبلومون. دونك ديما كناخذ الموضع اللي قبل والموضع اللي بعد هذه باغ ديفينيسيون داكور. والوحده ديال فيتيس انغولار انستانتاني دونك هي الراديان بار سكوند لا ميم شوز كو لا فيتيس انغولار. دونك بالنسبه لا فيتيس لينيير دونك لا فيتيس لينيير دي بوان ا à l'instant t et la vitesse tangentielle à la trajectoire en ce point à cet instant. La valeur de cette vitesse est donnée par la relation VA égale à A1 à 3 sur delta t. Donc A1 à 3 donc tout simplement هي هذاك القوس اللي شفنا دونك هي الافصول المنحني اللي شفنا. دونك الافصول المنحني اللي شفنا في الديابو اللي فات وسميناه اس. دونك هنا كناخذ داك القوس الطول ديال القوس
A1 A3 وتنقسمو على واحد كنشوف داك الموضع من A1 ل A3 دونك من A1 A3 شحال لو طون باش مشيت من A1 A3 دونك وتنقيدها تو سامبلومون دونك هي دلتا اس على دلتا تي. Maintenant, on va voir la relation entre vitesse angulaire et vitesse d'un point. Donc, tout simplement, on dit la relation CV égale à R fois oméga. Donc, V, il y a la vitesse lundi. Donc, V, tout simplement, il y a la vitesse linéaire. Ou R, c'est le rayon. Oméga, il y a السرعة الزاوية ديالي. دونك نحاولوا نديروا هادشي بان اوتر كولور. دونك هنايا هذه هي في دونك لا فيتيس لينيير. ار سي لو غايون ديالي اوميغا سي لا سي السرعة الزاوية ديالي كما كنشوفوا هنا. عندنا لا فيتيس لينيير في هي بالمتر الوحدة ديالها بالمتر بار سكوند. عندنا الاوميغا هي لا فيتيس انغولير دونك راديان بار سكوند. وعندنا ار سي لو رايون. دونك هاد لا فورمول هادي اللي تري امبورطون باش كنحسبوا سوا لا فيتيس لينيير سوا لا فيتيس انغولير. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لو كور هاد الدرس هذا اللي هو ساهل. انا حاولت نديطاييه لكم شويه والموعد ديالنا ان شاء الله في لا دوزيام بارتي ان شاء الله من هاد لو كور هذا. كنتمناو تدعمونا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.